وانت احسن واحد بالمستشفى كلها. وانت You are my تستاهلي كل favorite. خير. وربنا راح ينجحك. You are my favorite. رضية والدين. الله يخليك. صباح الخير. استغفر الله، بعدك تقول صباح الخير. أوبس، عبيش. كافي تقول صباح الخير، ما دام احنا متاخرين عن محاضرة ماكو صباح الخير. Good job, good job. مضار الرياح على مضار الرياح شنو؟ هم غير هم قاصيها. كل شيء وجبتوه على الرياح. الهواء والقهوة. اني ما احب اناوب الظهر. ماكو مناوبة اليوم. دقيقة هاي عوجة. ماكو مناوبة شلون؟ اليوم. ما اعتقد مناوبة. انا ما احب اناوب الظهر، ما احب احد يصيحني للطوارئ الظهر. شو يعني تصيحوني الساعة 12 الظهر؟ هو اكو واحد يروح للطوارئ غير الليل؟ يعني تخيل واحد يقعد الصبح يلبس هدومه بعدين يقول يلا خلينا نروح للطوارئ. هي حلاوتها بالليل. هياتي واصل وقريب. عندنا lab coat، عندنا حلويات، عندنا اقلام للتبرع، اقلام، عندنا سبورة، ادرع تقدير، عندنا سنترال، عندنا الماني. اوقف هسه خلينا نرتبهم. نريد هذا نحطه بالمكتبة حتى الطلاب يقرون. خطية خطية الطلاب. جبت لكم اقلام، جبت لكم white board، لصقات كرما طبعا هاي تحطون عليها ال hot كرم شوكليت. عليكم واجيبها. لا ايه هاي للاطفال للثواب، كل هاي للثواب. يا معود صور زين. دا صور والله. هذا دفتري هذا بس. وين ال zoom؟ وين ال zoom؟ وين ال zoom؟ بس يلا يصور. هذا central nervous system. Yes. هذا الماني. Okay. خاف احد يحب يتعلم الماني. هذا الماني ثاني. الماني ثاني. احد يرجع يتعلم الماني. نفس الكتاب؟ ايه. هاي دفتر، هاي anesthesia، انا احطها بالمكتبة. حطيها لهم بالمكتبة. هاي كلها بالمكتبة، هاي اريدها. هاي كرة قدم. اللي يريد يلعب. هاي بالمكتبة. Okay هذا Finished؟ No finish. No finish. يلا. هاي السلة. هاي السلة. للأطفال. نعم. تدرين هذا مو زينة للأطفال يعني. أنت ما عليك. يعني بس يعني تنبيه. نعمة الله باش تسوي بيها. أحسنتي بارك الله بيك. بعد لو finish. وين راحت التوكساية؟ كانت اكو توكس، وين راحت؟ اكيد اخذها واحد. لا والله ما اخذتها بعدني. واحد ما قلت انت. هياتي اكو اكثر من هذه، جيب هاي وحده ناكلها. منو قال، منو سمح لك تاخذها؟ سكتي. دقيقة بقت هاي. با رهيبة. واحد ما يفتهم، هاي شنو دخل؟ رهيبة. هاي من تستخدمها تصير جنطة. يا جنطة. ترى شوف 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 البيكة مالتها من تقبخها. شوف البيكة مالتها من تقبخها. شوف أكثر وحدة تستقبل حجم يعني من ناحية الحجم يعني. هاي منو ماكلها وعايف عايف الكوع. اوه فخمة فخمة الى درجه. هو جابها. يلا يلا. يلا. بقولك انا جبت لك. تفضل. شو اكل؟ لا لا، هذا كله هيك جو. خلاص، هاي واحدة، هاي واحدة. يسعدك. عمو، انت احسن واحد بالمستشفى كلها. انت You are my favorite. وربنا راح ينجحك. You are my favorite. رضية والدين. الله يخليك. سيرين، hi. شو؟ لما هون يصير relaxation لازم هدول يصير فيهم contraction عشان نزيد ال storage. اذا هذا صار فيه contraction وهون صار فيه contraction، ما راح يصير، احس حتبلش عندنا المشاكل تصير. Next. طيب، والله لا ننفصل والله. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. افتح فيديو. غنوا على الواطي. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. هو طبعا لسه ميتين، لسه ميتين نهائيا. تحاول تسمع.